ابو حميد، قواك الله. قواك الله. شلونك؟ العافية ان شاء الله. شو اخبارك؟ الله يسلمك. الله يسلمك ويحفظك. جنود مجندة في سبيل هذا الخط الطاهر، خط اهل البيت، يعني ما مستحيل انه الا نموت يلا يطبون سامراء والامام العسكري. والنعم منكم. وهاي الشباب كلها لبت نداء المرجعية واجت ان شاء الله تقاتل وتأدي تكليفها الشرعي، سواء تنتصر او تستشهد فهو الفوز الاكبر يعني. هاي الراية كان حاملها ابو غازي واستشهد. هاي الراية كان حاملها ابو حيدر واستشهد. هاي الراية كان حاملها ابو زينب واستشهد. هاي الراية حاملها وعد واستشهد. ها؟ ومئات الشهداء، الى ان البارحة انا شاهدت احد الشهداء شايل رايتين على كتافه واستشهد، اللي هو الشهيد ماهر. يعني انا انزع هاي الرايات؟ ها؟ انا اقول له بهاي الكلمة رجع لنا هذول الشهداء عادلين واحنا نشيل هاي الرايات. والله هذا شيء اكيد، الشهداء احنا بداية التقدم انطينا شهيد شهيد، فالنصر تحقق بدماء. احنا كل عملنا للشهداء وكل ما نريد للشهداء، وش قد ما نرتفع احنا نرتفع دماء الشهداء ليس الا. هذا قاعد يحكي شنو؟ اسمع، راح يصير بعد واحد يضرب. فإن جف دمعي سيبكي الغمام يرصع ثمراك بالياسمين، أخي سوف تبكي عليك العيون وتسأل.